بسم الله الرحمن الرحيم. نتوكل على الله. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعرفوا كيفاش غادي نتراسيو لي بروفيل اون ترافير بروفيل اون لون. غنحاول او قبل ما نبدا غادي نحيد ديك الماتريكول مع لي زالتيتود باش يبقاو عندي غير لي بوين. نمشي للكلاك، نحيد الكلاك ديال لي زالتيتود والكلاك ديال الماتريكول. كما كتشوفوا غيبقاو عندنا غير لي بوين. غادي نمشي نديرو كالكيل ايمينيتي كوادريس 3D calcul unité calcul dessin de unité. Oui, gardez-vous aussi compte ces compteurs, oui. Ok, calcul نحيد هذه نمشي للكلاك ونحيد الكلاك ديال تريونغل. ايوا هذا غيبقى عندنا غير البارامتر. غنحاول نطراسي لا لين اللي غدوز منو الطريق، هو اللي غيكون عندنا بروجي. غنمشيو لللاين، كليكيو عليه، نختارو لي بوان، اونتري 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 اونتري. هاد البلايص اللي خليت خاويين غندير فيهم لي كور. علاش كالغاكوردومون؟ شنو اللي عندنا لي غاكوردومون؟ عندنا لا عندنا دغوات غندير هنا الاكوردومون. غادي نمشي لكوفاديس في ار دي، نمشي بروجي لينيير باغ بروفيل تيب، افيشي لو باغي. هذا هو الباغي، نحطو هنايا. اول حاجة نمشيو باش نقادو، نمشيو كورب سيميتري، كورب اسومي سيميتريك. كيقولك سيليكسيوني لا بروميير droite. ها هو la deuxième droite. كيقولك paramètre de la première كلوتوي. غندير ليه 5. ها هو عندنا هنايا. بالنسبة للثاني غادي نختار كذلك نفس سميتو، نختار لا ميم بروميير. هاكا كورب دو سومي سيميتريك. يكون عندنا هنا البروميير هو هذا، والدوزيام هو هذا. نديرو اونتري، وندخلو البارامتر. البارامتر حتى هو نديرو ليه 5. اونتري، عطينا كلوتوي. هذا عندنا لي دغوا لي كورب. هذا خصنا نردو على شكل بروجي، يعني خصنا نكريو ان بروجي. تكري ان بروجي غتدخل لهنايا، غتمشي نوفو بروجي، تكليكي كما تيقول لنا سيليكسيوني لي زيليمون دو لاكس اون بلان او. غنمشيو لاول اليمون اللي هو هذا، دوزيام، تروازيام، إلى غير ذلك. Entrée, sélectionnez la première élément de l'axe en plan. Le premier icône هو هذا عندنا.
أولا عندنا شكون واحد قالك فوليفو لو كونسيرفي، تقولي وي. أنا عندنا نوم دو بروجي، نوفو بروجي غنخليه نفس السمية. عندنا ديسكريبسيون، عندنا بريفيكس دو كالك، كلاك. إلا مشينا للكلاك هنايا نلغيو سميت اللون ديالو هو بروجي نختارو هنا ايمنتي، ايمنتي دو اللي هي اللي خدامين عليها. اوكي، اولا عندنا على شكل بروجي اللي باش نتراسيو البروفيل اون لونغ كندخلو البروفيل اون لونغ. هنا كلشي كيتعلق بالبروفيل اون لونغ في هاد الفيشي تقريبا. كندخلو نوفو بروفيل اون لونغ، كليكي عليه. غنحاولو نحطو لي بروفيل. باش نحطو لي بروفيل اون ترافير ندخلو هنايا متعلق بروفيل اون ترافير، راه هي بي تي، هي بي تي. كتدخل هنا كتمشي لطابلي لاكس، طابلي لاكس اكسبريميتي. انت كنكليكيو هنا غيطلع لينا هنا او البروفيل هنا ويطلع لا فان ديال لا روت بروميير. راه عندنا هنا الاول اللي هو هذا، والثاني راه في الاخر. سومي دو لاكس غيتزادو لي بروفيل كل بلاصه تلاقى قول لنا لا بروميير دغوات. عندنا هنا كل تويل وغادي الانترفال اللي غديرو ديرو مبغيتش باش نديرو غيتزادو لي بروفيل. كنكليكيو هنا انترفال كل 10 متر وغيعطينا بروفيل. نكليكيو صافي عطانا لي بروفيل. غنخليوه ماشي مشكل. هنا عندنا غير لي ريغلاج، لي كولور، الكلاك السمية ديالو في الكلاك. نديرو اوكي. الترتيب عندنا هنا كما كتشوفو بروميير بروفيل، دوزيام، تخوازيام، كاتريام، سانكيام، 13 بروفيل. عندنا هنا بيكا 10 متر، بيكا 17، بيكا 20. هذا هو ديال الانترفال 0 10 20 30 40. دابا طلعو لنا لي بروفيل غنطراسيو البروفيل اون لون. باش نطراسيو البروفيل اون لون كنجيو كليكيو نوفو بروفيل اون لون، الريغلاج ديال البروفيل اون لون، ليشيل كلشي هوريزونتال فيرتيكال تغي كوردو رابيل. عندنا هنايا واحد السو والتا. هنا عندنا لا كولور دو لين دو بروفيل. غنحاولو نديرو هاد نسليكسيونيو هاد السو هكا غيطلعو عندنا بزاف ديال لي زالتيتود ديال البروفيل. كنجيو هنايا نديرو وي، نديرو اوكي. غيقولك بوان با غوش دو فورمي 000. با غوش زعما كيتحطو في بوان با غوش غيطلع هو الجهة اخرى كما كتلاحظو هي بوان دغوا غوش با غوش. ندخل الوسط ها هو البروفيل اونلاين. كتشوفو عندنا هنايا من غير لي بروفيل اللي عندنا ديال ترافير طلعو عندنا لي زالتيتود اخرين. عندنا هنا بروفيل 1 ماشي حتى البروفيل 2 عاد عطانا لالتيتود، عطانا لي زالتيتود اخرين هما ها كما كتلاحظو هنايا. هاد لي بروفيل اخرين من نحيدهم نخلي غير لي زالتيتود ديال لي بروفيل 1 2 3 حتى 13.
باش نحيدهم نعاود ندخل لي بروفيل هنايا كو غنحيد داك السول اللي درت، غتبقى عندنا غير طابلو. ونجي هنا ندير وي اوكي. هو قالك تاني بوان با غوش، هادشي بوان با غوش غادي كليكي غيتغير داكشي. كيما كتشوفو دابا عندنا لي زالتيتيود ديال لي بروفيل اون ترافير بي بروفيل 1 بروفيل 2 3 الى 13 هما لي زالتيتيود ديالهم. كيما كتشوفو هنا عندنا لي زالتيتيود ديال البروجي خاويين، كاع المعلومات ديال البروجي خاوي. عندنا هنايا تيغان ناتوريل هو اللي عامل، هذا هو بروفيل اون لون. دابا غنطراسيو لي بروفيل اون ترافير. غنجيو هادي هنا، هو بيتي بروفيل ترافير، ديسان دو بروفيل اون ترافير. كليكيو عليه حتى هو بنفس الطريقة تقريبا. تختار لي بروفيل كيفاش بغيتيهم يطلعو، كيفاش بغيتي لي بروفيل يطلعو عندك هنا. 1 2 3 على بالي. شكون دير لي بروفيل يدخل 1 2 3 9 كيتغيرو. كما تشوفو هنا تقدر تغيرو كيف بغيتي لي بروفيل يطلع عندك. هنايا نضغط كلش. المهم غنمشيو تراسيو داكشي غادي من بعد تشوفو. نمشيو نفس داك، نمشيو الكوربي إيغابي. نديرو هنايا، عندنا هنايا ليشيل هوريزونتال و فيرتيكال. عندنا من بي 1 حتى بي 3. إلا باغي نطراسي قل من 13 البروفيل نقدر نقص، ندير هنايا مثلا 7، غيطلعو عندي 7 ديال لي بروفيل، ولكن غنخليهم 13. ندير اوكي. قالك هنا تاني بوان هو غوش، قبل قال لينا با غوش، دابا هو غوش. وهو غوش من الأحسن نجي من هاد الجي باش ميغطيولا شي حاجة. نكليكي نجبد عاد طراسها. هادو هما لي بروفيل اون ترافير، هما 13. هنايا 9 هنا 4 هي 13. نقدرو نشوفو هما لي بروفيل اون ترافير. انتهى الفيديو، نلتقي في فيديو آخر إن شاء الله.